تابعينه، ما عليك الا تتابع الفيديو الاخير وتشوف المفاجاة. طبعا اليوم وصل لنا الجهاز الاصلي الفيتنام ال Note 3. هاي هي امامكم كميات الجهاز، فد شي كلش حلوة، وراح اشرح لكم على مواصفات الجهاز. جهاز جانا بذاكرة فد شي كلش حلو. هاي هي سلاسة الجهاز، وهاي هي ذاكره الجهاز 32 جيجا بايت حقيقي. هاي هي كاميرا الجهاز فد شي كلش حلو. هاي كاميرا الجهاز امامكم. طبعا الجهاز اجانا فيتنامي اصلي، اذا مو فيتنام اصلي رجع بيد المندوب واحنا الممنونين. وجانا تك شريحة SIM card و RAM خارجي. هاي سلاسة الجهاز امامكم، فد شي كلش حلو. طبعا الجهاز اجانا بلونين اللي هو الابيض والاسود، وجانا ويا الجهاز الشاحنة والكيبل وبطاريه، ونضيف لها احنا هدايا اللي هو ال stand ال shift والحلقة. هاي هي امامكم. طبعا سعر الجهاز فد شي كلش حلو. هالمرة وصل لنا الجهاز بسعر 75,000 والتوصيل مجاني لجميع محافظات العراق. سارع بالحجز، الكمية محدودة.